بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ورجعنا لكم بفيديو جديد وهام جدا جدا لكل من يهمه الأمر لتقليل سرعة عداد الكهرباء وتخفيض فاتورة الكهرباء. 5 طرق لتقليل سرعة العداد وانخفاض فاتورة الكهرباء. لتقليل سرعة عداد الكهرباء هناك عدة طرق قانونية وغير قانونية. الطرق القانونية تشمل ترشيد الاستهلاك الكهربائي والتأكد من ضبط الوقت والتاريخ دائما في العداد واستبدال الأجهزة القديمة بأجهزة موفرة للطاقة. والطرق الغير قانونية كل ده لتقليل سرعة العداد، كل ده هنتعرفه إن شاء الله في هذا الفيديو. بس قبل كل شيء يا ريت تدعمونا بلايك وإعجاب للفيديو وتشرفونا بالاشتراك في القناة. معكم المرجع الأول لتعليم الكهرباء على منصة اليوتيوب أبو السعد، فكرة ومعلومة لشرح وتعليم الكهرباء. ونبتدي الشرح على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال الأول نشوف الطريقة الأولى. عندنا 5 نصائح عامة لترشيد استهلاك الطاقة أو الكهرباء. يوجد عدة نصائح وتوجيهات يمكن تطبيقها في الترشيد، حيث تعتمد طرق ترشيد استهلاك الكهرباء على عدة مصادر أو المصادر الكهربائية الموجودة في المنزل، مثل إغلاق الأنوار داخل المنزل في الغرف الفارغة، فصل التيار الكهربائي عن الأجهزة غير الأساسية عند مغادرة المنزل، فصل الأجهزة عن المكابس الكهربائية في حال عدم استخدامها، خاصة شواحن الهواتف المحمولة. استخدام الأجهزة الكهربائية المدعمة بتقنية تقليل استهلاك الطاقة، عمل صيانة دورية للأجهزة لاكتشاف أي خلل يؤدي إلى زيادة استهلاك الطاقة، استبدال الفرن الكهربائي والميكروويف بالفرن العادي، عدم فتح الفرن الكهربائي باستمرار لمتابعة درجة طدح الطعام بداخله، ملء الغلاية الكهربائية على حسب الحاجة لعدم استهلاك المزيد من الكميات، الاستغناء عن أجهزة المعطرات الجو الصغيرة التي تعمل بالكهرباء. طيب وإيه تاني؟ تعال ناخد من الأول بس واحدة واحدة علشان من نتلخبطش. احنا عندنا هنا خدنا الأول، هناخد التاني، هناخد التالت. طرق التعامل مع الأجهزة الكهربائية يعني إيه؟ سواء استخدام الأجهزة الكهربائية، سوء استخدام الأجهزة الكهربائية يتسبب في زيادة الاستهلاك اليومي وتسريبات الطاقة المضرة. يمكن ترشيد الاستهلاك الكهربائي لتلك الأجهزة من خلال الحيل الثانية. أولا الثلاجة والمبرد. الثلاجة والمبرد من الأجهزة التي يجب تشغيلها باستمرار، مما يتسبب في زيادة استهلاك الكهرباء. ويمكن اتباع الخطوات، خليكم معايا دقيقة واحدة، يمكن اتباع الخطوات التي تساهم في تقليل هذه الاستهلاك، مثل تنظيف الظهر الشبكي وأنابيب التبريد الخاصة بالثلاجة للحد من التحميل الوهمي على الكهرباء، تقليل الفتح المتكرر للثلاجة الذي يؤدي إلى تسريب الهواء البارد فيزداد استهلاك الطاقة واستغلالها باستمرار، إزالة التلج المتراكم على جدران الثلاجة من الداخل لتفادي وضع الأطعمة وتفادي دائما وضع الأطعمة الساخنة في الثلاجة مباشرة. ضبط درجة حرارة كل من المبرد والثلاجة وطرق تتناسب فصلي الشتاء والصيف. طيب نروح للبند الكام؟ خلينا الأول نروح لأجهزة التكييف. تمثل أجهزة التكييف العائق الأول في ترشيد استخدام الكهرباء، لكن يمكن الاستعانة ببعض الحيل لتقليل استهلاك التكييف للكهرباء أو للطاقة، مثل استخدام درجة تبريد مناسبة 24 درجة مئوية للحد من كمية الكهرباء المستخدمة، استخدام المراوح العادية بدلا من التكييف عند انخفاض درجة الرطوبة في الهواء، تشغيل التكييف في غرف محكمة الغلق لتقليل تسرب البرودة، تنظيف فلتر الهواء بداخل التكييف من الأتربة، تحديد قدرة زمنية تكفي لتبريد الغرفة بواسطة مؤقت التكييف. طيب وإيه كمان؟ تعال نروح للغسالة والمكيف. ده كلها أشياء هامة يجب اتباع هذه الإرشادات
علشان نقدر نقلل من سرعة عداد الكهرباء وانخفاض فاتورة الكهرباء بالطرق القانونية اللي هي لا تؤدي إلى الغرامة والمشاكل. هنروح للغسالة والمجفف. يعتمد الكثيرون طبعا على استخدام الغسالة بصورة شبه يومية، لذا فإن ترشيد استهلاك الكهرباء للغسالة يحتاج معرفة بعض الحيل. ايه هي بعض الحيل؟ تقليل عدد مرات التشغيل من خلال تقسيم دفعات الغسيل على الأسبوع. تشغيل الغسالة بأقصى حمولة من الملابس لتجنب هدر الطاقة. استبدال المجفف بإشعة الشمس كمصدر طبيعي لتجفيف الملابس. يعني عندنا الشمس مثلا لو سطعه كويسة، بدل ما نشغل المجفف مع الغسالة، لا نقدر نستعين بالشمس والحرارة الربانية ونطلع ننشر الهدوم فوق في الشمس، كده كده هتطلع تنشرها فوق وهتستغنى عن المجفف. طيب تعالى نروح لشق آخر وهو السخان الكهربائي. السخان الكهربائي ده هو مشكلة كبيرة جدا جدا في استخدام هذه السخان. السخان الكهربائي، لمعرفة كيفية ترشيد الكهرباء عن طريق السخان يمكننا اتباع بعض هذه الإرشادات لتقليل درجة حرارة الماء المستخدمة عند الاستحمام. تشغيل صنبور الماء الساخن عند الحاجة فقط. إصلاح جميع أنابيب المياه المتعلقة بالسخان الكهربائي. استخدام السخان الشمسي بدلا من السخان الكهربائي لو أمكن. يعني إيه؟ يعني السخان الكهربائي ده بيبقى مشكلته إنه شغال دايركت، وبالذات لو في عندك صنابير في المطبخ بتسرب من الماء الساخن. عند تسريب أي صنبور بالماء الساخن في المطبخ أو في الحمام، السخان ده دايما بيشتغل دايركت على طول، ما بيفصلش. ليه؟ علشان بيعوض الطاقة او الماء الساخن اللي هو نزل من هذا الصنبور. فدائما نخلي بالنا ان الصنابير اللي هي خاصة بالحار، الماء الحارة في المنزل سواء في الحمام او في المطبخ او في حد الوش، دائما نغلقها باحكام. او لو في صنابير مش كويسة، لازم نتغير هذه الصنابير علشان دي بتؤدي الى تشغيل السخان دايركت وما بيفصلش، وده بتبقى مشكلة كبرى جدا جدا في ترشيد الطاقة وزيادة سرعة العداد وارتفاع فاتورة الكهرباء. طيب 3. كيفية التعامل مع المصابيح الكهربائية. يساهم تشغيل المصابيح الكهربائية المتكررة في زيادة استهلاك الكهرباء، إلى أنه يمكن ترشيد استهلاك الطاقة الكهربائية عن طريق بعض الإرشادات البسيطة. هتستبدل المصابيح العادية بنوع آخر موفر للطاقة مثل لمبات الليد والفلوسنت. اختبار المصابيح ذات قوة كهربائية تتناسب مع سعة تحميل المنزل. استخدام المصباح الكهربائي ذات الدرجات الضوئية لتقليل استهلاك الطاقة. استخدام مفاتيح الكهرباء التلقائية لتشغيل والإطفاء للحد من المصابيح المضاءة. طيب عندنا أشياء كمان أخرى كثيرة جدا جدا، لكن إن شاء الله في فيديو قادم هنقول على هذه الأشياء، علشان الخمس نصائح عامة دول لترشيد استهلاك الكهرباء هم طبعا بيبقى هامين جدا جدا. فنبتعد، لو مشينا على الخمس نصائح دول هنبتعد عن الحيل اللي هي غير قانونية لتقليل سرعة العداد، عشان بتؤدي إلى الحبس والغرامة وأحيانا للسجن. واحنا ليه نخوض في هذه المواضيع واحنا بإيدينا ننفذ أو نطبق هذه الإرشادات، وهنقلل من سرعة عداد الكهرباء بطريقة قانونية، وهيتم انخفاض الكهرباء بطريقة قانونية. طيب وعندنا بند نسيناه هو في البند الرابع، والله يقول لك الاستفادة من مصادر البيئة المختلفة. ايه هي الاستفادة من مصادر البيئة؟ تتعدد مصادر البيئة التي يمكن استغلالها لترشيد استهلاك الكهرباء في المنزل، وبالتالي توجد بعض الأمور التي يمكن اتباعها في سبيل تسخير تلك المصادر. أول حاجة استخدام نظام الألواح الشمسية لحفظ وتوليد الطاقة.
إنارة غرف المنزل بضوء الشمس بدلا من المصابيح الكهربائية. زراعة النباتات الورقية التي تساعد على تنظيف الهواء، وإيصال شبكة المنزل بإحدى توربينات الهواء المخصصة لتوليد الكهرباء. ده كان بند رابع برضو احنا كنا ناسينه، لكن لحقناه في آخر الفيديو. يا ريت لو استفدتوا من هذه الفيديو ما تنسوناش باللايك والإعجاب للفيديو، وتشرفونا بالاشتراك في القناة. وكان معكم المرجع الأول لشرح وتعليم الكهرباء أبو السعد، فكرة ومعلومة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.